وانا اقول من الطارق، طلع طارق. جيراننا نزلوا هنا جده. يا هلا بيك وبرنامج بين احنا. عندي كم سؤال، تعرفون جديد بالمنطقة وحق الجار على الجار، فسؤالي بسيط، اكو شفت كيات تمشي بنا راس شارع، هذني وين يودن؟ يما لا تحكين، انا اعرف الجواب، اجل 250. يلا. حامض حلو، الليلة 7 بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.